Kudüs çarşıları sadece Eskişehir surları içindekilerle sınırlı değildir. Surların dışında Selahattin Caddesi, Musrara Caddesi ve diğer caddelerde birçok çarşılar vardır. Uzun bir kapatmadan sonra dükkanlarını açan esnaflar şunları söylediler. Elhamdülillah Rabbil Alemin, ihlal müşkür ehlina fil Kudüs, illi labbun nida ve yani sahih el asvaq müşmumtali'a, innama nitmenna adal nas inha. تتهافت على الشراء على البلد القديمة أولا كمحور أساسي في القدس العربية ولأنها مستهدفة البلد القديمة مستهدفة جدا وأسواقها وندعو الناس انها تنزل للاسواق العربيه وتشتري بالدرجه الاولى ما ننسى انه المدينه المقدسه بالاصل تعاني من اقتصاد ركود اقتصادي هائل كونها ان المدينه تحت احتلال اسرائيلي وهذا الاحتلال الاسرائيلي بشكل عائق نحو نمو الاقتصاد الفلسطيني اليوم عم نفتح بعد 42 يوم تسكير وإحنا عم بنمر بإجراءات غير سليمة وغير قانونية يعني إحنا عم نتعرض لأكبر أنواع التعسف من قبل الحكومة قرارات مش صحيحة الناس عم بتعاني إحنا كتجار بالفترة الأخيرة خسائرنا بتتعدى الستين والسبعين بالمئة يعني هذه الحمله اجت بناء على الاغلاقات الدائمه والمستمره اللي تعرضت لها مدينه القدس بحيث انه في العام 2020 اجمالي الايام اللي تم اغلاق المحلات فيها تجاوزت الخمسه اشهر ما عدا ايام الجمعه والاعياد الرسميه